كالخط يا بن شيخ. يعطيك الصحة يا سي شيخي. انت قلت لمصطفى قلت له باطيلي ولو ما نحصلوش فيه حنا كلشي. نعم ما نحصلوش فيه. هو جاي يفورمي وجاي كدا وجاي كدا. قلتها لك ونعاودها لك. لو جاي فورمي كاين مدربين تاع هاد لي كاتيجوري هكذا. نعم. هو لا هو حاكم كلش، هو يدير كلش، ما تشوف حتى واحد الا هو المدرب، هو فورماتور، هو كل شيء. دونك عنده اون بار دو ريسبونسابيلتي، ولكن ماشي 100%. لا بار دو ريسبونسابيلتي عند الناس اللي هم حاكمين كرة القدم. المدرب هذا ديوان هذا باطيلي، تحب ولا تكره الجيري إليميني في 3 كاع خدينا طريحه وجينا رايح، ولو ما نلومش اللاعبين كاع وما نحصلش في اللاعبين كاع ديتو. كونطون في سو جور دو طرافاي ولا عندنا دي زيشيونس هكذايا كيما هادو، مينيموم اونتر 2 ا 3 زون مينيموم تكون ديجا لا دي ان كاينه، لا دي تي ان كاينه، المدربين نداروا ويبداو لا ديتيكسيون نيفو ناسيونال، تبدا مع الولايه ريجيونال ناسيونال، ومن بعد لافان كاع تكمل هنا في سيدي موسى الحبيبات الملاح اللي تخيروا كاع اي لي ميور كي دوفري اتر اون ايكيب ناسيونال اي نون با كاين با مال اللي تخيروا بارافينيتي. هذه وحده. لو فوت ديفلوبمون دي فوتبول ناسيونال مسؤوله عليه هي الفاف. C'est quoi une fédération? Une fédération, elle est là pour développer le football national. Pour ce qui est تاع الفريق الوطني الأ، تمد لي مويان سيتو. لا كوب دافريك اللي داتها الجزائر، لا فيديراسيون دارت لي مويان à la disposition de Belmadi et son staff. نعم. سيتو. لا فيكتوار اللي جابوها لا كوب دافريك جابوها Belmadi son staff et les joueurs. Personne d'autre, ni supporter, ni ANA, ni تا, ni fédération, ni ligue, ni rien du tout. ستاف على ارتاف بالماضي جاب خدمه، جاب خطه، سميها كيما حبيت، واللاعبين اديره وجابوا لنا كوب دافريك باش الناس ما تغلطش. كاين بزاف لهم يقولوا احنا درنا، ما ديروا والو، نتوما تمدوا لي مويان ستوبي فا. انت راك تخدم هنا، محمد شيخي هو اللي انيمي، هو اللي يدير الخطه باش هاد ليميسيون يشوفوها. هنا المسؤولين يجيبوا لك لي موا، يعطوك ستوديو، يعطوك كل شيء يمشي، كل شيء متحضر، تحبس تم مي صح انت اللي دير كل شيء. او نيفو دي كاتيجوري جون هنا والشامبيون ناسيونال، هنا اللي تدخل لا فيديراسيون، هنا سي لور ريسبونسابيلتي بور ديفلوبي هاد الفوتبول هذايا. ما داروا والو، داروا عندها عام ونص ولا ابوبري ولا مانيش خايف نغلط، داروا شرف وجمعتوا، حطوا لي زونترينور، بداو يخدموا، خيروا اللاعبين، ناضوا صباح رقدوا ناضوا، قال لك نحيو هاد الناس هادو، نحيت انت مسؤول اليوم على هاد الشيء. جبت هاد المدرب هذا ولا فورماتور سميه كيما حبيت باطيلي، والو باطيلي مصطفى في فرنسا حبسوه باش تكون عارف، حبسوه وراح يخدم في فريق في السعوديه حبسوه، ولا ما نشكوش في لي كومبيتونس تاعو، مي لازم نقولوا حاجه حق، في فرنسا حبسوه وفي السعوديه حبسوه. جا الجزائر حكم كلش، هو قرنيط، هو عنده بارتو يدخل يديه من جات يشم. انا مسؤوليه تولي للفاف، هما اللي نحاو اللي شارف وكذا، خداو مسؤوليتهم داروهم وخداو مسؤوليتهم ينحيوهم. اليوم جبتوا هاد الناس فوزافي شوي اونكور، وهلكنا الشباب تاعنا، هلكناهم. وزيد نعطيك حاجه اخرى، مام لي ميديا ils sont responsables de quelque chose، ماشي بلا ديفات، sont responsables. ما ميدياتيزاوش كاع الماتش، لي ماتش اللي هنا، الشعب كاع ما يطلعش للستاد، اون لامبريسيون كاين ليكيب ناسيونال ا وبصح ما كاين والو لتحت، ستاد فارغ الجيري مروك شويه غاشي. شوف هما ستاد كومبلي باسكو يعطيو قصه، كاين لي ميديا، كاين لي ريسبونسابل يعطيو قصه لي جون، الناس تروح تشارك متحضرين، حبيت ولا ما حبيتش. حمام احنا للشعب تاعنا، احنا اسكو رحنا نشوفوا المراكه كاع الجزائر باردون هنا مع المراكه ما رحناش، ما احنا والو حنايا كرهوا لنا الملاعب،
انا مانيش نروح نلعب صافي دوبوي دي زاني مي كرهونا الملاعب. مي بصح لي سيبورتور على ما الستاد ماهوش معمر، على ما تميدياتيزاش الماتش باش الشعب يطلع بقوه، والو مقابله عاديه جازت مانيش عارف شحال 1000 سيبورتور لا 500 ولا 400 والو، مراكا بلا ما يطاكيوش ان شامبيونا اللي معفن، الناس كاع تقول لك معفن، تو الموند لو دي حابسين. ومن بعد اليوم انت حبيت ان ريزولتا او نيفو دي كاتيجوري جون، كاش ريزولتا. انا جو ماتوندي ا سا باسكو الناس ديرها تخدم بعد نحي صافي دير كوا، انا ندير ايكيب تخدم ومن بعد بو دو كالكو طون مانيش عارف شحال 8 موا 6 موا جو نسي با شحال الوقت نحيهم صافي دير. انا مانيش مامن بوش درت، هذا هو انا كي ندير كيما نعطي مسؤوليه. هذه مسؤوليه ماشي تاع قصر، هذه تاع فريق تاع فريق وطني تاع لي زيكيب ناسيونال، نقولها بالفرونسي فرونسي تاع لي زيكيب ناسيونال كاتيجوري جون وتاع شباب تاعنا مساكن. دوكا نو جون سون ان بو شوكي، يقول لك دوك واش يقولوا ما عندناش ما نعرفوش نلعبوا، قالوا ماشي هما مسؤولين. هذه الخدمه تندار مينيموم قلت لك 2 à 3 زاني تتوجد، ما كاين والو اليوم. الملاعب تلعب اليوم في طرطا غدوه في غازو غدوه كيل اومولوج لتهينا غير بالحوايج اللي ما كاش. ومن بعد نقول لك خدمنا ليكيب ناسيون، واحد ما خدم ليكيب ناسيون. انا نقول كلامي اليوم جو بيرسيست جو سي بيرسون اللي الفريق الوطني داروا بالماضي وجمعتوه، سي لي ميم براتيكمون لي ميم جوار، إلا شونجي كالكو جوار جاب خدمته مونطالمون بريبارا دار كلش هو والستاف تاعو ولي جوار يزون ديري هادو داروا حاجه باش جابوا الريزلتا والحمد لله. اي نو سيبورتور كانوا موراهم دارير هذوك لو بليس يجيبوه. نعم سي تو. الو ما يغلطوش الناس. اليوم رانا دوفون اون ريسبونسابيلتي تاع ناس يزون في ان طرافاي ما نجحتوش. يا اخي واش مازال سكوندال مولوديه ليسما سي اون كاتاستروف. جايزه هكذا عادي حاجه نورمال. عيد صار في اي بلد، عيد ان كرون ديربي كيما مولوديه ليسما اللي كانوا يستناو فيه كاع البلدان العرب مام سارتان في اوروبيان بور لومبيونس الكيف وكذا، في وقت وين الجزائر ماذا بها يجوز ماتش في قمه والشعب هذا تاع عالمي هذا اللي يشوفوا اوروب ولا عرب ولا يتكلموا علينا بحاجه مليحه. نزيدوا نحرموا هذا الشيء الجزائر من هذا الشيء، نحرموها ونحرموا نو جون سيبورتور اللي يروحوا للملاعب. اليوم موراها نزيدوا اليميني من كلش. يا اخي يا ناس شويه مينيموم لا موندر دي شوز. ما فيهاش عيب واحد يحط لا ديميسيون يجي جهه ويحطها. انا اسيي ونا با روسي. انا هنا في الهدف لو كان بديت نخدم وش تروح سي با سا ماشي حتى تقول لي فهم روحك نروح ديميسيوني ونروح. نعم ولهذا انا نظن كو لا ريسبونسابيلتي هذه لازم تكون من الباب وين الناس خدمت. لا يسي ما نقولوش ما حبوش يخدموا، لا يزون يسي ما نجحتش ما جاتش الله غالب. دون سو كالا يا اخي الناس يحطوا لور ديميسيون ويروحوا. نعم باختصار شديد